أهلا وسهلا بعملاء باموجن. هنوضح كيفية إضافة البيانات واللوجو الخاص بالشركة على المتجر الخاص بك على باموجن. كل البيانات المراد إضافتها يجب أن تكون باللغة الإنجليزية. تحت كلمة فيندر هتضغط على المتاجر، هيتم فتح بيانات المتجر الخاص بك. اضغط على اسم شركتك لإضافة البيانات واللوجو الخاص بك. يتم الضغط على الوصف لإضافة وصف عام لنشاط الشركة وتاريخها، ثم يتم إضافة العلامة التجارية الخاصة بمتجرك تحت لوجو منطقة العميل، وأيضا إضافة العلامة التجارية تحت لوجو الفاتورة. لا تنسى حفظ البيانات الخاصة بمتجرك بالضغط على كلمة حفظ أعلى يسار الشاشة. كمان هتلاقوا فيديوهات تفصيلية توضح كيفية إدارة صفحتكم على صفحتنا على اليوتيوب. شكرا.